Right. في مشاركة هي الأولى من نوعها في تاريخ سوريا، يطل وزير الخارجية السوري أسعد الشيباني من المنتدى الاقتصادي العالمي دافوس 2025، ويكشف من خلاله عن رؤية دمشق التنموية والاقتصادية، متحدثا عن أولويات الإدارة السورية الجديدة في هذه المرحلة وخططها في سبيل إنعاش الاستثمار والاقتصاد في البلاد. Of course, I can say it to all the world that Syria now is free, and the Syrian people are free also. الشيباني أوضح وفق ما نقلت عنه صحيفة فاينانشال تايمز أن الإدارة السورية تعتزم خصخصة الموانئ والمصانع المملوكة للدولة ودعوة الاستثمار الأجنبي وتعزيز التجارة الدولية، بما يلبي تطلعات دمشق للإصلاح الاقتصادي، إضافة إلى استكشاف الشركات بين القطاعين العام والخاص لتشجيع الاستثمار في الطرق والسكك الحديدية والمطارات، في حين تكمن أولويات الحكومة في الوقت الراهن بتأمين القدر الكافي من الخبز والمياه والكهرباء والوقود لشعب دفعه بطش الأسد والحرب والعقوبات إلى حافة الفقر، وفقا للشيباني. تتطلع دمشق لخطة شاملة تهدف لإصلاح الاقتصاد المتهالك، لكن ثمة تحديات كشف عنها وزير الخارجية السوري تعيق هذه التطلعات، وأهمها العقوبات الاقتصادية والأضرار التي خلفها النظام المخلوع، بما في ذلك ديون بقيمة 30 مليار دولار أمريكي لطهران وموسكو، وانحدار قطاعات الإنتاج كالتصنيع والزراعة، فضلا عن تضخم رواتب القطاع العام واحتياطيات أجنبية غير موجودة في البنك المركزي، عدا عن وجود تحديات أخرى ربما تستغرق سنوات لمعالجتها. فالتركة التي ورثها الشعب السوري من الأسد ليست بالإرث الخفيف بقدر ما هي كارثة ثقيلة الأعباء تتطلب جهودا دولية حقيقية لدعم الإدارة السورية في النهوض بسوريا الجديدة.